السلام عليكم. اليوم بوريكم مشترياتي من بحر الأسعار. أشياء بسيطة. هذه 5 ريال. هذه أخذت منها أعتقد إني أخذت 4 لأنها في تنظيم الأدراج صراحة حلوة. أخذت منها 4. هذه المناديل، وهذه عاد المصادر عشان الأولاد. هذه عجبتني عشان إذا جيتوا تحطون القدر عليها أو شيء، يعني عموما الأشياء الحارة فيها اللون وفيها اللون على حسب انتم سفرتكم ايش. أخذت هذه شو اسمه السفرة حلوة عجبتني. أوريكم الباقي حقتها. أخذت منها 6 صحون و6 بواعي. هذه للأكلات الآسيوية، النودلز والسوشي والتبوكي. هذه خذيتها. برضو أخذت هذه، عجبني اللون. هذه تختلف عن هذيك. الباديتين ب5 والصحن ب5، يعني 6 صحون ب30 و6 صحون 15 أبوادي و15. شوف أوريكم شكلها جميل شكلها. ما شاء الله إنها عملية، لأني أنا جربت من قبل آخذ منهم وعملية. هذه عجبتني فواكه الأكل. هذه راح أوضح لكم كذا. أخذت هذه تتعلق في خليني أوريكم شلون. هذه تتعلق في الأبواب حقت المطبخ، تحطون فيها الأشياء. خذيت 2. هذه الكبيرة أخذتها. محلاتها إنها تنحط على بعض، يعني شوفوا حجمها كبير. هذا حجمها. أخذت هذه، أجيت أخذ فيها. وهذا إذا بغيتيها تنظيم الدير تحطين فيها الطوافير أو غطيان القدور. إذا هي واضحة ولا لا؟ أيوة. وهذا اللي تقطعون عليها بلاستيكيات معروفة، يعني تشيل أزمة.
هي الورق البني. الأقلام هذه تفك أزمة، يعني ما أشتري أي حاجة. وهذه عجبتني الأكواب هذه. اللهم صل على محمد، تراثية طلعت. وعجبتني هذه الأكواب. خذيت 2 ب5، خذيت منهم 4 2. خذيت هذا الشكل وهذا الشكل. خليني أوريكم. وبس والله هذه مشترياتي من بحر الأسعار، إن شاء الله إنها تجوز لكم. هنا شوفوا الأكواب، وهذه المنظمات، هذه حقت اللي والبلاستيكات، وهذه. وسلامتكم.